أدلى معنى الحب إيه؟ حب إيه اللي أنت جاي تقول عليه؟ أنت عارف أدلى معنى الحب إيه؟ لما تتكلم عليه، لما تتكلم علي حب ايه، حب ايه، حب ايه اللي انت جاي تقول عليه. انت ما بينك وبين الحب دنيا، اه دنيا دنيا، ما تطولها ولا حتى بخيالك. اما نفس الحب عندي حاجة تانية، اه تانية، حاجة أغلى من حياتي ومن جمالك. أنت فين والحب فين؟ ظلم ليه دايما معاك؟ أنت لو حبت يومي كان هواك خلك ملاك، ليه بتتجنى كده كده عالحب ليه؟ ليه بتتجنى كده عالحب ليه؟ ليه بتتجنى كده عالحب ليه؟ انت عارف قبل معنى الحب ايه؟ حب ايه ايه ايه، حب ايه ايه ايه، حب ايه اللي انت جاي تقول عليه؟